فاللي هو الاحساس غريب بطبيعه الحال، لانه من بعد الانسان فاش كيقضي تقريبا 16 سنه ولا 18 سنه في داخل الميدان كعداء ولا كرياضي، فكيصعب عليه انه يتقبل يوم من الايام انه يكون متفرج. ولكن اللي ما نقول على انه سعيد وسعيد جدا ان نكون اليوم في بيكا في بيجين ونحضر العاب اولمبيه من طراز عالي، نتبع مباريات في رياضات اخرى. فهذا اللي ما كانش، هذا الشيء اللي ما كانش كيساعدني الوقت اللي ما كنتش كنتبعه فاش كنت رياضي، اليوم كنت كنشوفه وانا متفرج. نعم. صعيب كثير وصعيب جدا على انه اليوم كيتقبل، لانه المده قصيره كتفصل ما بين اثينا وما بين بكين. ولكن الامور الانسان لازم يتقبل هذا الشيء. هذه هي الحياه الدنيا بطبيعه الحال، لانه هناك خطه نقطه الانطلاقه ونقطه الوصول. إذن سي هشام، سباق 1500 متر يعرف مشاركة 3 عدائين مغاربة، وهم يوسف بابا المستوي وعبد العاطي إيجيدي. يعني هل ترى في هؤلاء الثلاثة خلف لهشام قروج وسعيد عويطة؟ احنا اليوم في بكين و2003، يعني من الصعب الانسان يتكلم على الخلف، لانه اذا بغينا نتكلموا عن الخلف لازم نتكلموا على بعض يعني النقاط الايجابيه والنقاط السلبيه نتاع كل واحد. ولكن المهم في هذا الشيء كل شيء هو اليوم هاد الثلاث العدائين ولا الثلاث رياضيين اليوم هما في مهمه اولمبيه، مهمه نبيله، مهمه اللي في الحقيقه غادي تعطيهم فرصه في الحياه نتاعهم. ولهذا لازم ياخذوا هذه الفرصه هذه بجديه. نعم. بجديه وبواحد الثبات، نقدر نقول على انه كل عداء فيهم، يعني لا إيجيدر ولا مستوي ولا يوسف بابا لهم طاقات بدنيه وفكريه. كل واحد كتختلف على الاخر، كل واحد كيختلف على الاخر. كل ما اتمناه لهم ان شاء الله التوفيق والنجاح ان شاء الله. واللي نقول لهم على انه النهائي نتاع 1500 متر في بكين ان شاء الله غادي يكون سباق مفتوح. هذا هو المهم ايضا هو انه اليوم ما كانش عداء اللي غادي نقولوا على انه مرشح 100% لسباق 1500 متر. اليوم سباق 1500 متر في بكين غادي يكون سباق مفتوح للجميع، يعني الحظوظ كتكون متراقبه مفتوحه، الحظوظ كتكون متوفره على كل واحد. ولهذا العدائين تاعنا لازم يضاعفوا كل المجهودات نتاعهم باش يكونوا في منصه تتويج الاولمبيا. طيب سي هشام، بحكم الخبره اللي عندك في هذه المسافه ديال 1500 متر، ما هي الاسماء المرشحه للفوز بهذه المسافه؟ كيف قلت لك هو السباق غيكون مفتوح، ولكن يعني الرياضيين اللي عندهم حظوظ ولا العدائين اللي عندهم حظوظ، وفي الحقيقه نذكر من بينهم اللي هو العداء اللي كاين اللي عنده الاحسن توقيت هو كبشيرشير، كمان كبشيرشير. هناك برنار لاغات. نعم. بير لاغات من العدائين الكبار اللي في الحقيقه رسموا البصمات نتاعهم هذه 10 سنوات. للاسف كان دائما تفضل، لانه كانت الظروف ما كانت كتساعدوا. هناك رشيد رمزي حتى هو عداء كبير، بطل العالم جوج مرات في 1600 و 5800. وهذه السنه هذه ظهر بمستوى اخر، وانا بالنسبه لي كنرشحوا الميداليه الذهبيه. السنه هذه ظهر بمستوى اخر. إيجيدر يقدر يكون المفاجاه. باعلا ايضا البرتغالي سيلفا، ما ننساش ايضا الاسباني الرياس سيلفاس. ولكن السباق غادي يكون مفتوح 100%، يعني اللي غادي يصعد الحظوظ متكافئه تقريبا ما بين جل العدائين. اكزاكتومون بطبيعه الحال، لان الحظوظ اليوم ما كانش اليوم شي عداء اللي كياخذ المبادره من الاول الى الاخير، يعني نعم. حتى واحد ما يقدر ياخذ الخطر. ولهذا المغاربه عندهم حظوظ ايضا باش يكونوا من التتويج. انا غير نبقى نقول لهم هو انه لازم يكونوا عندهم الشجاعه داخل السباق. لازم يعني نقول احنا ابغزوا نفسهم في السباق، ما خصهمش يعطوا الاسباقيه الاخرين. لازم يكونوا لازم الاسم تاعهم والصوره تاعهم كرياضيين كعدائين تكون في داخل السباق. طيب سي هشام، بحكم انك عضو داخل اللجنه الاولمبيه الدوليه وبالضبط لجنه الرياضيين، ما هو جديد هذه اللجنه؟ فاللي نقول انه اولا كيشرفني انني نكون عضو داخل اللجنه الاولمبيه، داخل الحركه الاولمبيه الدوليه، بالضبط داخل لجنه الرياضيين. فداخل لجنه الرياضيين نحن نناقش كل المشاكل، نناقش برنامج
البرنامج الرياضي، برنامج الرياضات اللي ممكن تشارك في الالعاب الاولمبيه في كل 4 سنوات. نناقش مشكل المنشطات، يعني كيفاش نقولوا مشكل المنشطات، مشكل العقوبه، مشكل المواد، مشكل يعني كاع كل ما يتعلق بمشكل المنشطات. نناقش ايضا يعني ما بعد فتره الممارسه، يعني اليوم لا كونفيرسيون ديال لي زاتليت، قلتهم لا كونفيرسيون ما بين نتاع الرياضيين. يعني اليوم المشكل نتاع اللجنه الاولمبيه الدوليه والسيد جاك روغ كرئيسها يشجعوا برنامج بعد الرياضي، ولهذا اليوم عندنا شراكه اللجنه الاولمبيه الدوليه لها شراكه مع شركه اديكو اللي مكلفه ببرنامج تاهيل الرياضيين بعد الممارسه نتاعهم الرياضيه واندماجهم داخل الحركه الرياضيه ولا داخل سوق الشغل. لجنه الرياضيين تعمل كل يوم مع اللجنه التنفيذيه ومع 17 لجنه داخل الحركه الاولمبيه. تعملوا بتنسيق مع لجنه، يعني مع لا كوميسيون دو لا كورديناسيون للالعاب الاولمبيه. نعم. لجنه الرياضيين تكون دائما حاضره في لجنه تقييم المدن التي تؤهل نفسها لتنظيم الالعاب الاولمبيه. لجنه الرياضيين موجوده ايضا في لجنه التربيه والثقافه، وهذا يشرفنا ان اكون داخل هذه اللجنه. طيب سي هشام، سؤال اخير، يعني يوم امس اشرفت على تسليم الميداليات، ما هو الفرق ما بين تسليم الميداليات وتسلمها؟ فرق كبير يا حبيبي. فرق كبير، يعني تسلم الميداليه يعني غريب جدا، وتسليم الميداليه فغريب، له غريب اخر، ولكن تسلم الميداليه له غريب، يعني له شعور خاص، له تذوق خاص. ولكن تسليم الميداليه الذوق الذي يتسلمها. شكرا هشام القروج، البطل العالمي والأولمبي وكذلك عضو اللجنة الأولمبية الدولية، على تلبية الدعوة.